يعطيكم ألف عافية. وصفتي لليوم إن شاء الله راح تكون المانكي بريد. طبعا هاي الوصفة من الوصفات جدا غنية بنكهة القرفة، سهلة وبسيطة، طريقة عملها جدا مميزة. بتمنى كثير إنها تعجبكم. تابعوها معي وتعالي نشوف طريقة العمل. أول إشي هون رح نعمله مع بعض، رح نحضر للعجينة. بالنسبة للعجينة هون رح نحتاج كاسة من الحليب السائل، لازم يكون عنا دافي. رح نحتاج حبتين من البيض يكونوا عنا بدرجة حرارة المطبخ. ورح نحتاج كمان هون نص كاسة من الزبدة، تساوي عندي 100 جرام من الزبدة السائلة. رح نحتاج هون الفانيلا بما إنها عجينة حلويات، وكمان بما إنها عجينة حلويات هون رح نحتاج 3 ملاعق كبار من السكر. ورح نحتاج كمان هون معلقة كبيرة ممسوحة من الخميرة. هلا هون باستخدام المشبك رح أخفقهم كثير منيح مع بعض. مدة الخفق عندي هون رح تكون دقيقتين حتى تتجانس عندي كل المكونات. بالنسبة للبيض عنا هون لازم نستخدم حبتين من البيض، هاي الوصفة بتحتاج حبتين من البيض. رح أترك الخميرة عندي هون تفور من 5 دقائق ل10 دقائق، وأول ما تفور هون رح أنزل الطحين. الطحين هون في البداية حطيت 3 كاسات ونص من الطحين. طبعا هاي الوصفة احتاجت معي 4 كاسات. رح استخدم كمان هون معلقة صغيرة من البيكنج باودر، بالإضافة إلى ربع معلقة صغيرة من الملح. باستخدام مضرب العجن رح أعجن العجينة. في البداية بيكون عندي على سرعة واطية، وأول ما تتجانس عندي المكونات بعلي السرعة. رح أحكي ملاحظة هون بالنسبة لقوام العجين. هون العجينة ما تشدوها بالطحين، احنا هون بدنا اياها عجينة طرية، بس أهم شيء إنها ما بتلزق معكم على الإيد. هون في البداية حطيت 3 كاسات ونص، بعديها حسيت إنه العجينة بدها طحين، رجعت حطيت نص الكاس. بصير عنا هون مجموع كاسات الطحين استخدمتهم 4 كاسات. هيك عندي قوام العجينة ممتاز. بلم العجينة بحطها بصحن. طبعا عندي هون الصحن دهنته بكمية بسيطة من الزيت النباتي. بنزل العجينة وبغطي الصحن وبترك العجينة عندي هون ترتاح مدة ساعة، أقل شي لازم ترتاح معنا العجينة مدة ساعة. بهاي الفترة طبعا حتى ترتاح معنا العجينة رح أحضر هون للتغطية. بالنسبة للتغطية هون رح نحتاج 3/4 الكاس من السكر البني، ورح نحتاج كمان هون نص الكاس من السكر الأبيض، ورح نحتاج معلقة كبيرة من القرفة، بالإضافة إلى ربع معلقة صغيرة من جوز الطيب اختياري، بس هي بتعطي نكهة كثير طيبة للتغطية. بحركهم كثير منيح مع بعض، وبهيك عندي التغطية جاهزة بخليها على جنب. وهلا هون رح أشوف العجينة. طبعا زي ما حكيت لكم هون العجينة أنا تركتها تقريبا مدة ساعة حتى ترتاح. ما شاء الله العجينة جدا هشة وطرية، طرية من الحليب اللي استخدمناه، من البيض اللي حطيناه بالعجينة، وكمان من الزبدة. هون رشيت رشة صغيرة من الطحين. بنزل العجين وبلمها وبعديها بقطعها. طبعا دائما عنا عجينة الحلويات بنحط فيها فانيلا بتعطي نكهة طيبة، ولازم تكون عنا العجينة حلوة، فعشان هيك استخدمت 3 ملاعق كبار من السكر. بالنسبة للتقطيع هون أنا قطعتها 3 كرات. طريقة التشكيل هون كثير بسيطة. بناخذ كل قطعة بمدها بهاي الطريقة، وبعديها بقطعها بالسكين وباخذ كل جزء وبرجع بمده، وبعديها هون بقطعهم قطع صغيرة. رح أحكي بالنسبة لطريقة التقطيع في أكثر من طريقة، أنتوا بتستخدموا الطريقة اللي أنتوا بدكم إياها. طريقة التشكيل الثانية بتاخذوا العجينة بتمدوها كاملة، وبعديها بتقطعوها خطوط في الطول وخطوط في العرض حتى تتشكل معكم مربعات صغيرة، وبتاخذوا كل مربع وبتعملوه على شكل دائرة. انتوا بتختاروا الطريقة اللي انتوا بتحبوها. بالنسبة للقالب أول إشي هون لازم نعمله، لازم ندهنه بكمية منيحة من الزبدة. استخدمت هون تقريبا 10 جرام من الزبدة، بخليه على جنب. وهلا هون رح أحضر للكراميل. بالنسبة للكراميل هون رح نحتاج كاس ونص من السكر. السكر اللي استخدمته هون هو السكر البني، مش متوفر عندكم ممكن تستخدموا السكر الأبيض. رح أحط هون ربع معلقة صغيرة من القرفة اختياري، بتعطي نكهة كثير طيبة. إذا استخدمتوها ما تكثروا من القرفة حتى إنها ما تقلب معكم على مرار. بوطي الغاز، لازم يكون عندنا هون الغاز واطي. بستمر في التقليب حتى يذوب عندي السكر تماما. أول ما يذوب عندي هون السكر رح أنزل الزبدة. رح نحتاج 100 جرام. برجع بقلبهم، وأول ما تذوب عنا هون الزبدة رح ننزل الكريمة.
الكريمة اللي أنا استخدمته هون هي كريمة حلويات. طبعا كاس من الكريمة مش متوفرة عندكم ممكن تستبدلوها بالقشطة، بتحطوا ربع كاس من القشطة، بتحطوا معه نص كاس من الحليب السائل، تخفقوهم كثير منيح على جنب، بعديها بتنزلوهم فوق السكر والزبدة. هيك عندي الكراميل جاهز، بخليه على جنب حتى يبرد شوي، وبعديها بنزله في القالب. رح أحط كمية بسيطة، ورح أحط هون كمان الجوز اختياري بس بيعطي نكهة كمان طيبة. طريقة العمل هون طبعا بحط كمية من قطع العجين وبقلبهم كثير منيح بخلطة التغطية، وبعديها هون بوزعهم في القالب. التوزيع هون عشوائي لأنه لما نيجي نترك العجينة ترتاح رح يشبكوا كلياتهم مع بعض. في ناس بتحب إنها تغطس الكرات بالزبدة بعديها بخلطة التغطية، برجع لكم، بس هاي الطريقة كثير سهلة، ما بتحتاج إنكم تغطوها بالزبدة. بين الطبقات هون حطيت كمية من التغطية، ورجعت كمان هون حطيت كمية من الكراميل اللي إحنا عملناه، ورجعت هون سكرت كمان بكرات العجين. بين كل طبقة وطبقة حطيت كمية من خلطة التغطية، بتعطي نكهة كثير طيبة. وبحط كمان هون كمية بسيطة من الكراميل. هيك عندي طبعا القالب صار جاهز، بغطيه بتركه يرتاح تقريبا مدة نص ساعة. لازم تتركوا العجينة ترتاح حتى انها تستوي معكم اثناء الخبز. هيك عندي العجينة بعد ما تركتها ترتاح. هلا هون رح ادخل القالب الفرن. بالنسبة للفرن رح يكون عنا على درجة حرارة 200، المدة اخذ مني نص ساعة حد 35 دقيقة. الرف الوسط حطيته على الشبك. كيف بنعرف انه العجينة عنا استوت؟ بتاخذ لون خفيف من فوق. هيك عندي طبعا بعد ما طلعت من الفرن ما شاء الله ريحتها بجد رائعة. على طول بتقلبوها ما شاء الله. طبعا الشكل والطعم بجد رائع. الكراميل اللي ظل معي رجعت وزعته، وبعديها قدمتها وهي سخنة. ما شاء الله طعمها طبعا قدموها وهي سخنة بتكون أطيب، وحتى ثاني يوم كانت العجينة جدا طيبة، لأنه كمية الزبدة اللي احنا استخدمناها فيها بتخلي العجينة طرية لأكثر من يوم. وهي وصفتنا، جربوها وأعطوني رأيكم فيها. بتمنى إنها تعجبكم، وبتمنى كمان إنه الفيديو عجبكم. وإذا عجبتكم الوصفة وعجبكم الفيديو ما تنسوا دعم قناتي، الاشتراك فيها، تفعيل زر الجرس حتى يوصلكم جديد القناة. ويعطيكم ألف عافية وشكرا جزيلا لحسن المتابعة. معكم علا طشمان من قناة أطيب الوصفات يمي.